برضه مليان، اكل لحمه ب 100 جنيه كيلو، ب 100 جنيه اكلها اللحمه، مش لاقيين، هنجيب منين؟ انا واحده من الناس جوزي متوفى، اجيب منين؟ اللحمه ب 85 اجيب ايه؟ وب 83 والله العظيم بجيبها الا كل شهر وكل شهر مره. دلوقتي اللحمه غاليه، اللحمه وصلت 82، مين اللي هيقدر يجيبها؟ داخل علينا العيد وداخل علينا العيد الكبير، ده اللي قالوا ان الدنيا هترخص او تنزل، احنا مش شايفين الدنيا بترخص صراحه، احنا شايفينها بتعلى مش بتنزل. مش هناكلها طول ما هي غاليه كده، مش هناكلها، مش هناكلها خالص، مش انا مني واحده مش هدوقها، طالما غاليه كده هاكل سمك، هاكل فراخ، هاكل اي حاجه غير اللحم، مش لازم ناكل لحم. المقاطعه انا اشجعها، لو من وراها نتيجه اشجعها عشان اللحمه ترخص. الكيلو اللحمه اللي تنامي جنبها سنه ب 65 جنيه ملهاش لازمه، واللحمه الثانيه ب 80 جنيه، الناس خلاص مش قادره تجيب، عشان واحد معاه اربع حلوه ولا خمسه يجيب كيلو لحمه، يجيب خضار بكام؟ كيلو الفاصوليا ب 20 جنيه. انا ماليش طلب باللحمه، اللحمه دي احنا ما بناكلوش لحمه، عشان احنا ناس فقراء. انا بشجع الفكره وبشجع ان الحكومه تعمل رقابه. مش الحكومه ليها دور ولا ملهاش دور؟ ولا انا الدور عليا انا بس؟